عمره ما حبا وملي حبا طاح في البير. يلا خوي الطريق، خوي الطريق. الرئيس جا. شكون الرئيس؟ رئيس الوزراء عمي. تبارك الله عليك قدام وورا، تبارك الله عليك رئيس الوزراء، تبارك الله عليك قدام وورا، تبارك الله عليك رئيس الوزراء. والمسكوت تقول لي امتى وقع التعيين هذا؟ هي دابا فين ما يكون شي عرس يطلع مبارك وزير. وترى المخزن هذا ترى العرس تا هو ديال من؟ في اخباركش؟ لا، مسعود غادي يدير العرس. ساكت، وجد لي راسك، وجد لي راسك باش نكون عندنا شي فرح كبير اليوم. دكتور، شتك ما وقفتيش وانا داخل ولد القايد الشيباني؟ واش ما كتحترمونيش ولا ما حملتونيش نكون رئيس تاع وزارة؟ فهمتيني ياك؟ سمعتيني؟ سمعتك. ربحتيني. السيد معالي رئيس الوزراء، حضرات الساكت والمسكوت والنقطة المحترم، حضرات المستضعفين والفقراء والبسطاء. قالوا لك نعم. الخدمة ديالك هي اللي غتفرض احترام الناس ليك يا معالي الوزير، ماشي المنصب. واش دابا بارك الله فيك حكاو لك عليا وقالوا لك باللي انا انسان بطالي؟ قول له باللي انا ما كنرقدش من شق المعاناة ديال الناس اللي كيمثلوا هاد الامة. السيد معالي رئيس الوزراء، واش ما كترقدش بسبب المشاكل ديال الامة ولا بسبب ازمة الضمير؟ واش بغيتيني نشوف فيك بعين الرحمة؟ هذا هروب يا معالي الوزير، دائما كتهرب من الحقيقة بالخرافه. على غادي تنكر، غادي تنكر نهار دعيتي البركة، غادي تنكر نهار توطأتي مع مسعود على الفقراء والمساكين، غادي تنكر شحال من اختراع اخترعتي باش تنهبهم. ما نكرت شيء، انا مجدوب، انا ولد الشرفة، انا ولد الخشبة، انا كنداوي كل من هو سقيم، قرد فم، تفت فم، قبط فم. تبارك الله على سيد الرئيس. تحاسب. تسليم. الا بغيتي تحاسب حاسب دوك اللي سبقوني، حاسب الوزارة اللي كانوا قبل مني وشي وحدين باقيين معايا. للاسف سيد معالي رئيس الوزراء، فين كاينين هاد الوزراء؟ مني غنمشيو دابا للعرس، مني غادي نمشيو دابا للمه، غادي تجبرهم تما.